السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبطال برايمري 5. أهلا بيكم مرة تانية، وهنكمل في lesson 1 اللي هو ال LCM اللي هو ال lowest common multiple. طبعا أنا عارف إن أنتوا شاطرين وكلكم عارفين يعني إيه lowest common multiple. لما نتكلم عن المالتيبلز فإحنا بنتكلم عن التيبلز، لازم نجيب ال LCM ل two numbers. أوكي؟ طيب تعالى كده نفتكر بسرعة إزاي كنا بنجيب ال LCM ده. فور اكزامبل مثلا لل 2 and ال 10 مثلا. اوكي، فانا محتاج اجيب ال LCM لل 2 وال 10. اهم حاجه عندنا ان احنا بنتكلم عن التيبلز، فانا هضطر اكتب multiple of 2 و multiple of 10 واجيب لهم الكومن multiple. فتيبل 2 2 by 1، بعدين 2 by 2، 2 by 3، 2 by 4، 2 by 5، 10. نكتب أول 5 first ونيجي في تيبل 10. 10 by 1، 10 by 2، 10 by 3. فأنا هلاقي إن ال lowest common multiple اللي ظهر معايا common multiple هو ال 10. يعني معنى كده إن ال LCM لل 2 وال 10 هو إيه؟ ال 10. تمام؟ طبعا إحنا عارفين إن ال 0 is common multiple، يعني كل التيبلز بتبدأ بزيرو، إنما ال 1 كان common factor. تمام؟ خلي دايما الاتنين قدام. فاحنا بقى عايزين نتكلم النهارده ازاي نجيب ال LCM للدينوميناتورز. فبيقول لي how to find like denominators for two fractions، ازاي نخليهم like denominators. اول حاجه بيقول لي example 1 change each pair of unlike denominators. pair يعني two fractions unlike denominators. لو خدت بالك ان هنا 8 ودي 10، انا ماليش دعوه بالدينوميناتور خالص، بنتكلم على الدينوميناتورز. هو بيقول لي change unlike denominators fraction into like denominator، يعني انا محتاج اخليهم like denominators fraction using LCM right of the unlike denominator. اتفقنا ان ال LCM هنكتب multiple of 8، هنكتب اول 5 first بس اللي هما في التيبل 8. يبقى هنكتب 8 by 1، بعدين 8 by 2، 8 by 3، 8 by 4 و 8 by 5. تمام، تعالى نكتب تيبل 10. تبقى 10 by 1، 10 by 2، by 3، by 4، by 5. فيبقى ال LCM هنا الكومن اللي ظهر معانا هو ال 40. يبقى انا المفروض هغير ال 8 وال 10، الاثنين لازم نخليهم الدينومينيتور بتاعهم كام؟ 40. ممتاز. يعني انا هاجي كده هكتب 2 fractions وجداد، بس الدينومينيتور بقى 40. فخلي بالك بقى ان ال 8 دي عشان تكون 40 كاونت كده، عد معايا 1 2 3 4 5، يعني اتعملت ملتبلاي 5. يبقى على طول النومينيتور هو كمان تايمز 5. يبقى 3 تايمز 5 equal 15. تمام. طيب تعالى ال 10. كل فراكشنز ليها ملتبلاي تاني غير الاولاني، يعني دي باي 5. تعال نشوف دي باي كام. فال 10 عشان تكون 40 تعال نعمل كاونت 1 2 3 4، تعمل تايمز 4. فهتبقى 5 تايمز 4 equal 20. يبقى انا كده قدرت احقق له الكونديشن اللي هو محتاجه. تمام. تعال نشوف السؤال اللي بعده. بيقول لي 7 over 10 11 over 15، لازم نخليهم like denominators. فهنكتب تيبل ال 10 اللي احنا لسه كاتبينه من شويه، نكتبه تاني. 10 20 30 40 and 50. تعالى نكتب multiple of 15. تبقى 15 by 1 15. طيب 15 by 2 30. فأنا مش هكمل بقى، مش محتاج أوصل لغاية 5. 15 by 5 ليه؟ لأن الكومن ظهر خلاص. يبقى أنا على طول هاجي أغير الدينومينيتور للتو فراكشنز بتوعي. ال 10 دي بقت 30 وال 15 هي كمان 30. تعال نشوف ال 10 دي عشان تكون 30 اتعملت تايمز كام؟ 1 2 3. يبقى هنا تايمز 3، هنا تايمز 3، بقت 7 تايمز 3 21. تعال نشوف اللي بعدها. ال 15 عشان تكون 30 تايمز 1 2، يبقى 11 باي 2 22. الموضوع سهل جدا. تعال نشوف اللي بعده. 5 over 6 2 over 3. انا محتاج اخليهم like denominators، فهنكتب multiple of 6 6 12 18 24 و 30. تعال نكتب multiple of 3 3 6. ده مش محتاج اكمل.
لان ال 6 خلاص اوريدي ظهرت، يبقى الاثنين كومن فين؟ في ال 6. طيب انا عندي الفيرست فراكشن اصلا اوريدي الدينومينيتور 6، خلاص هنسيبها زي ما هي 4 4 6. هنيجي بقى في السكند فراكشن دي، ال 3 دي انا هخليها 6 اوريدي خلاص. ها ملتبلاي كام؟ 1 2، يبقى هنا النومينيتور باي 2. يبقى انا لو عندي صدفه في مساله ان في فراكشنز اوريدي هي جاهزه، خلاص اسيبها واشتغل على الفراكشن التاني. تمام. طيب تعال نشوف التشيك. هنا في التشيك بيقول لي برضه change into like denominators fraction using LCM of the unlike denominators. تعالى نكتب يلا multiple of 8. 8 16 multiply 3 equal 24. فانت بتكتب، فانت لقيت اوريدي ان الدينومينيتور الثاني اوريدي 24، لان لما هنيجي نكتب multiple of 24 اول حاجه نعمل بيها 24 باي 1 وخلاص. يبقى هنا اللايك دينومينيتور هو مين؟ 24. يبقى على طول تشينج، غير على طول الدينومينيتور، هيكونوا الاثنين 24. طب دي اوريدي مش هتتغير لان هي جاهزه، فانا هسيبها. هاجي بقى في الدينومينيتور 8 ده، فعملت ملتبلاي 1 2 3، يبقى 7 باي 3 21. نيجي في المساله اللي بعدها، هنكتب مالتيبل اوف 22 تبقى 22 باي 1 equal 22. 22 باي 2 equal 44. 22 باي 3 66. تعال نشوف ال 11. 11 باي 1 11. 11 باي 2 22. عشان كده ما رضيتش اكمل لك في تيبل 22 لان هي هتظهر بسرعه. اه يبقى دي كده هنسيبها زي ما هي 5 over 22. طب ال 11 بقى تايمز كام؟ كاونت 1 2، تعالى في التيبل بتاعها واعمل كاونت. هنا تايمز 2 تايمز 2، وبقت 9 multiply 2 18 over 22. تعالى في اللي بعدها 15 و 6، نكتب multiple of 15 و multiple of 6. 15 by 1 15. 15 by 2 30، وال 30 اوريدي موجوده في table 6. تعالى نشوف كده 6 by 1، بعدين times 2 12، 18 24 و 30. فخلاص الاثنين اتقابلوا على طول. دايما التيبلز الكبيره زي ال 15 وال 11 وال 22 وال 24، انت مش مضطر ان انت تكتب اكتر من اثنين بس، لان هو هيظهر على طول. تمام. فيبقى الدينومينيتور الجديد بتاعي التو فراكشنز هو ال 30. تعال نشوف ال 15 تايمز كام؟ 1 2، يبقى على طول 8 ملتبلاي 2، يبقى 8 ملتبلاي 2 16. طب ال 6 تايمز كام؟ 1 2 3 4 5، يبقى هنا 5 باي 5 25. واضح؟ الدرس سهل وصغير يعني ما فيهوش حاجه كتير. طيب امال ايه بقى اللي موجود عندي في الاكسرسايز ده؟ الطريقه دي اللي هي بتاعت البرايم فاكتورايزيشن. حابب تشتغل بيها اوكي، مش حابب تشتغل بالتيبل. طب تعالى نشرح عشان نبقى فاهمين كل حاجه. طيب، المفروض ان احنا هنخلي ال unlike denominators هنخليهم like denominators. فتعالى نجيب vector of 12. vector of 12 2 multiply 6. ال 2 برايم خلاص draw circle. طب ال 6 composite يبقى square. طيب vector of 6 2 times 3، يبقى على طول بنيجي نكتب هنا 2 multiply 2 multiply 3. هنجيب vector of 18 6 multiply 3. ال 3 برايم انما ال 6 composite، وال 6 2 times 3. فنيجي نكتب vector of 18، هنكتب 2 times 3 times 3. في ال LCM أهم حاجة ناخد الكومن الأول، تبقى 2 multiply 3، وبعدين ناخد الليفت كله 2 times 3. فبقت 2 multiply 3 6. 6 by 2 12. 12 multiply 3 equal 36. يبقى الدينومينيتور الجديد كام يا شباب؟ 36. تمام. مشكلة دي بس إن أنت عايز تعرف إن ال 12 وصلت لل 36 تايمز كام؟ فاهم؟ فهتضطر بقى يا إما أنت تقعد تفكر 12 by 1 12 by 2 12 by 3. فاهم؟ لا إما كنا نكتب التيبلز على طول تيبل 12 12، وبعدين 12 by 2 24. 24 by 12 by 3 equal 36. وظهرت على طول multiply 3، يبقى هنا times 3، بقت 5 by 3 equal 15.
او في طريقه ثالثه ان انا اقدر اجيبها من البرايم فاكتورز هنا. يعني لو انت عملت 2 ملتبلاي 3 6، 6 باي 2 12، فبقت ال 12 ملتبلاي 3 36، يبقى دي باي 3. تمام. تمام. طيب تعال نشوف ال 18. ال 18 وصلت ل 36 ازاي؟ لما تكتب مالتيبل اوف 18 اللي هو 18 وبعدين 36، هتلاقيها عملت ملتبلاي كام؟ 2. يبقى على طول 7 باي 2 ايكوال 14. او تجيبها من هنا make 18. تعالى نعمل 18. عملت 2 باي 3 6. 2 باي 3 6. 6 باي 3 18. فهلاقيها انها اتعملت باي 2 عشان توصل ل 36. تمام. فانت براحتك اكتر من طريقه، المهم ان المساله في الاخر تطلع معاك صح. طيب تعال نشوف نجيب ازاي فاكتور اوف 6. فاكتور اوف 6 3 تايمز 2 وال 2 فاكتورز برايم. فاكتور اوف 8 2 تايمز 4. ال 2 برايم انما ال 4 كومبوزيت. ال 4 2 تايمز 2. يبقى على طول نكتب 2 ملتبلاي 2 ملتبلاي 2. اهم حاجه تطلع الكومن الاول وبعدين تكتب الليفت 3 تايمز 2 تايمز 2. 2 times 3 6. 6 times 2 12. 12 times 2 24. وبقى الدينومينيتور 24. وعايزين نشوف بقى from 6 to 24، يعني 6 بقت 24. ممكن تجيبها من هنا. انت لو جيت عملت 3 times 2 6، فبقت 6 multiply 4 equal 24. يبقى هنا 7 by 4 28. نفس الكلام انا عايز ال 8 multiply كام equal 24. فلو جيت عملت make 8، يعني هعمل 2 multiply 2 multiply 2، ادي كده ايه؟ 8 by 3 24. يبقى هنا multiply 3 equal 9. او نكتب multiple of 6 زي ما اتعودنا، و multiple of 8 هلاقيها ظهرت معايا على طول هنا by 4 وهنا by 3. تمام. طيب هسيب لك بقى نفس الاكسرسايز دي انت تحلها وتبلغني في الكومنتس لو في حاجه وقفت معاك. طيب تعال نجيب مسائل في امتحانات. بيقول لي the LCM of denominators 4 over 5 and 2 over 25. ال LCM، عايزين نجيب ال LCM. طيب دايما المسائل في الامتحانات بتكون سهله شويه. ليه بقى؟ لان انت لو جيت بصيت هنا على الدينومينيتور 5 وهنا الدينومينيتور 25، فانت ممكن تسال نفسك سؤال from 5 to 25 multiply كام؟ multiply 5. يبقى على طول 4 by 5 equal 20. صح كده؟ يبقى هنا الدينومينيتورز الجديد دي بقت 20 over 25، ودي 2 over 25، فهو الاثنين لايك فين؟ 25. تمام. او نكتب multiple of 5 و multiple of 25. اهو نكتب table 5 5 10 15 20 25. نكتب multiple of 25. احنا هنكتب 25 by 1 بس، وظهر ال LCM خلاص اللي هو كان عايزه. تعال نجيب ال LCM multiple of 3 و multiple of 12. هنكتب 3 6 9 12 15. تعال نجيب multiple of 12. هنلاقي ان هي 12 by 1 ظهر على طول ال LCM كام؟ 12. يبقى هو 12. بقول لي the smallest like denominator. ما هو smallest like denominator هو ال LCM على فكرة. تمام. طيب هنكتب multiple of 3 3 6 9 12 15. multiple of 4 4 8 12. وظهر ايه؟ ال 12. يبقى ال 12 ده هو ال smallest. بيقول لي LCM of denominators 2 over 5 1 over 3. multiple of 3 تاني 3 6 9 12 15. multiple of 5 5 10 15. يبقى أول حاجة بتظهر معاك هو ده ال LCM، يبقى 15. تمام يا شباب؟ طب تعال نشوف الستوري بروبلم. بيقول لي باسم painted 1 over 6 of wall and red and 3 over 4 of the same wall and blue. Draw visual model to represent that and color it. Then write the colored fraction of the wall in the same denominator. يعني هو محتاج منك انك تكتب ال two fractions دول like denominator 1 over 6 و 3 over 4.
احنا خلاص اتفقنا ان احنا نكتب multiple of 6 و multiple of 4، وعلى طول هيطلع لي like denominator 4 12 4 8 بعدين 12 وظهر like denominator اللي هو ايه 12. وعلى طول اقول له ان ال 1 over 6 دي هيبقى الدينومينيتور بتاعها 12، وال 3 over 4 برضه الدينومينيتور 12. فهنا ال 6 multiply 1 2 يبقى هنا 1 by 2، وال 4 multiply 1 2 3 يبقى هنا by 3. طيب هو كان بيقول لي درو، ارسمهم لي بقى. طب انا هرسمهم له ازاي؟ انا عندي هنا الدينومينيتور 12، تمام؟ فانا هرسم له السكويرز بتاعتي، هرسم موديل كده 3 ادي 4 اهو، نمسح ده. تعالى نعمل كاونت كده، بص كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ها 12. يبقى نمسح واحدة من اللي فوق دي كده. اه تمام تمام. فدول 12 سكويرز اللي هو الدينومينيتورز الجديد. ففي كام ريد؟ خلي بالك ان 1 اوفر 6 كانت ريد، في كام 2 ادي 1 2. وبعدين في كام بلو 9 اه 1 2 3 4 5 6 7 8 9. تمام، ده الفيجوال. طيب نيجي في المسألة اللي بعدها، بيقول لي برضو draw visual model to answer the question. Aya and Doha are planting flowers in their gardens. Aya has enough flowers to take up 2 over 3 of her garden. Doha will plant flowers in 3 over 5 of her garden. They decide to write the fractions with like denominators. محتاج منك 2 over 3 و 3 over 5 like denominator. اتفقنا ان احنا هنكتب multiple 3 و multiple 5 ونطلع ال LCM اسرع. 5 10 50. يبقى هنا ال LCM 50. يبقى على طول ال 2 over 3 وال 3 over 5 ال like denominators 50. فهنا ال 3 دي times 1 2 3 4 5. يبقى هنا 2 times 5 10، وال 3 وال 5 سوري times 1 2 3. يبقى دي times 3 times 3 تطلع 9. هو محتاج منك ان انت تعملها فيجوال. فعشان نرسم ريكتانجل فيه 15 سكويرز، هنرسم كده نعمل كاونت 5 سكويرز 1 2 3 4 5، وبعدين 3 سكويرز داون اهو. تعالى كده نعمل كاونت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. تمام طيب. تعال نقسمهم ل 2 colors. الفيرست fraction 10 squares ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تمام. والسكند fraction 9 1 اه 1 2 3 4 5. بس هي 9، معنى كده ان هما الاثنين هيبقوا common، يعني هيخشوا مع بعض في حاجات. ليه؟ لان اصلا النومينيتور لما نيجي نعملهم بلس هيطلع more than الدينومينيتور. يعني مثلا لما نيجي اقول لك 10 over 15 plus 9 over 15، فلما بنيجي نعمل addition هنسيب الدينومينيتور مش هنعمله بلس، ونعمل 10 plus 9 equal 19. ومعنى كده ان هم اخدوا اريا اكبر من الاريا اللي كانت عندهم، يعني معنى كده ان الاثنين هيخشوا كمان مع بعض في بلانتد او في فلاورز معين. تبقى دي الجرين دي خدت 5، وهتطلع فوق تاخد من دي كمان 4 تبقى كومن معاها. الاثنين هيكونوا كومن في نفس الفلاور اه بالمنظر ده كده. تمام. هسيب لكم المالتيبل تشويس، لو في اي اسئله في المالتيبل تشويس هستناكم في الكومنتس تقولوا لي ايه هي، ولو عندكم اي سؤال
اسألوني على طول وإن شاء الله أرد عليكم. أشوفكم السيشن الجاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.